اخذت ممن الله واعطيت لنفسي، تحكمت في مصير الناس ولست اعلم ان هناك من يتحكم في مصيري، كنت اغفر للناس ولا اعلم انني محتاجا لمن يغفر لي خطاياي، كنت افتن الناس وانا لا اعلم ان هناك متسلط في مملكة الناس. فعندما جاءت هذه السيدة لكي تعترف لي بخطاياها فقالت لي لاجل قداستك اغفر لي خطيتي، انا قد زنيت 3 مرات بدون علم زوجي، فرفعت الصليب في وجهي لكي اغفر لي خطيتك العادة. فقدمت لي 100 جنيه مصري كاملة، وكان الجنيه المصري اسمه الحج الاستاذ جنيه زمان. ولكن عندما قدمت لي المال ورفعت الصليب في وجهها امسكت شفتاي عن النطق وامسك لساني عن الكلام، ورأيت بي في كرسي الاعتراف على الستارة البني مكتوب بالنور الاخضر قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بدأت ابكي داخل كرسي الاعتراف. انا ببكي ليه وهي تبكي بره؟ انا ببكي جوه وهي بره. انا ببكي لاني بغفر للناس خطيتهم وانا محتاج اللي يغفر لي خطيتي. انا ببكي لاني داخل الكنيسة ما عارفش حاجة. بعد الصلاة خرجت للمطران فقلت له اسمع. قال نعم. قلت له قال لي قبل ما اتكلم انا عندي ليه شويه حاجات حلوه ليه. قلت نعم. قال لي الشعب مبسوط منك خالص خالص، واحنا هنقول لك من اسيوط نجيبك اسكندريه. قلت له ماشي. هو مين يزعل ان ينتقل من اسيوط؟ طبعا في اسيوط هناك السيدات يلبسوا برادي ويغطوا الوش وبتاع، يعني صعايده. قلت على انا هاجي هنا اسكندريه هشوف الميكروجيب والمونيجيب والعريان والماكس واحده يعني هتلاقي من الظلمه للنور. حرام. بس عندي سؤال اساله لك، لو جاوبتني على سؤالي انا هوجد انك تنقلني من اسيوط لاسكندريه. قال لي هو. قلت له اسمع. قال لي قلت له الشعب بيجي لي انا اعترف اغفر له خطيته، انا باجي لقداستك وماليش قداسه خلي بالكم، بس بتكلم حسب اللغه الدارجه الزمنيه يعني. انا باجي ليك انت بتغفر لي خطيتي، انت بتروح للبابا البابا بيغفر لك خطيتك. طب البابا بيعترف لمين؟ قال لي انت بتتكلم في البابا، انت ما تعرفش ان البابا معصوم. قلت له يا اخي حرام عليك، البابا معصوم وسيدنا لوط مش معصوم، البابا معصوم وسيدنا داود مش معصوم، البابا معصوم والله ذاته مش معصوم. راح اتصل بالبابا فقال له اسحاق ما زال بفكره ايه زي ما، فصدر قرار البابا باعتقالي داخل الدير. وما ادراكم الاعتقال الكنسي، ان كان اعتقال الاخوة داخل السجون لا يساوي 1 في 1000 من الاعتقال الكنسي. اخذوني الى الدير. اول ما وصلت لقيت الرهبان واقفين لي صف واحد، ان كانوا 10 20 كل واحد مع عصايه. اول ما اخش على الاول يروح ضربني بالعصايه يقول ويتف على وشي ويضربني بالشلوت يقول لي يا باع كنيستك يا باع امك. دخلت الدير شغلوني راعي للخنازير عشان بدور الحق، عشان غرقان وعايز اطلع، عشان نفسي اتكتم وعايز اشم من الهواء. 3 شهور وانا داخل حوائط الدير، لانهم ادخلوا العصا في دبري 7 مرات، خلعوا رموش عينين بايديهم، خلعوا شعر دقن بايديهم، اظافري خلعوها. لكن امام الحق لو قطعت قربا الحق حق. فبعد 97 يوم بالضبط عديتهم باليوم والليلة، اوكلوني الى شيخ الرهبان يعني كبير الرهبان. اول ما رحت عنده فبيعمل لي ازاي يا ابني اصبر واحتسب الاجر عند الله، يا ابني وما يتقي الله يجعل له مخرجا، يا ابني الحق حق. انا قلت الراجل ده بيتكلم منين؟ الكلام ده لا في الاناجيل ولا في قال لي شوف ابونا اسحاق. قلت نعم. قال لي واستعين على قضاء حاجتك بالسر والكتمان.
انا قلت الراجل ده بيكلمني ليه كده؟ انا ما درستش القرآن عشان اعرف ان الكلام ده قرآن. فقال انا اتصلت بالبابا فقلت له انك انت رجعت عن اللي انت فيه، ويا ابني خليك على اللي انت عليه، بس يا ابني عشان لقمة عيشك احتمل واعتبرها اكل عيش. فبكره صلي بالرهبان وبعد كده ايه اتكل على البابا عشان ايه يديك حل ترجع لكنيستك وبعد كده تزود نشاط. قلت له لا انا صلاة مش صلاة، خلاص صلاة انا مش بصلي تاني. قال لي بقول لك اصبر واحتسب. قلت طب صلي انت بكره وانا اصلي مساعد معاك، يعني حتى الصلاة فيها مساعدة، يعني اسسوا معاهم مساعد. البابا يوم ما يصلي عيد معاه 13 مطران يساعدوه، حمل على صدره. فقال لي خلاص يوم الجمعة الصبح. وطبعا ليه بيصلوا الجمعة؟ ليه النصارى بيصلوا الجمعة؟ هم صلاتهم الحد، لكن ليه بيصلوا الجمعة بالاخص اثناء صلاة المسلمين؟ عشان يشوشوا على المسلمين. الدير اذهب الى الراهب وقول له تعالى عشان تصلي. فرحت طرقت الباب على الراهب، فمن عادة الدير ان انا اطرق الباب 3 طرقات. الطرقة الاولى خافتة لألا يكون نام مزعجوش، الثانية لألا يكون في خلوة ما افتحهاش، الثالثة لألا يكون ميت اكسر واخش عليه. فانا طرقت ال3 طرقات، واول الثالثة ما ندعش رحت كسر الباب ودخلت لقيته بيصلي صلاة المسلمين. انا بقول كلامي والله على ما اقوله شهيد، لقيته بيصلي صلاة المسلمين. والله تسمرت رجلاي وقلت جبتك يا عبد المعين تعني، لقيتك يا عبد المعين تنعان. طبعا انا اول وقفت كده انا اتسمرت، طب ما بيكره الاسلام ده بيصلي ليه؟ ما بيكره القرآن ده حاطط قرآن قدام راسه ليه؟ فرحت طالع لألا حد يسمع او يجي ورايا يشوف، لان طبعا تعذيب قسيس بخلاف الشيخ رهبان. طبعا الدير فيه حوالي من 26 اسد جابهم امريكا. نهار ما بيقع واحد من الجماعات الاسلامية في دي الكنيسة بيرموه حي، ما حدش بيعرف عنه راح فين. كذلك الاسود دي خصيصة للرهبان، اللي هو ينحل نحلة تانية بيروح مجوعين الاسود 3 ايام بدون اكل وشرب. بعد ال3 ايام بيمسكوا الراهب بيربطوه من ايديه وينزلوه رويدا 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 رويدا، الاسد ياكل فيه وهو حي. شوف 26 اسد لما ياكلوا في واحد. طبعا انا قلت عليه فطلعت، فالراهب بيقول لي ابونا الراهب فين؟ قلت له والله باين عليه ان هو عنده انفلونزا، ده شايفه مسح كتير. قال طب خش صلي. قلت له انا مش مصلي خلاص.